ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غير فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء কোরআনকে বুঝতে কোরআনকে জানতে চলো শিখি আরবি ভাষা জীবনকে সাজাতে জীবনকে রাঙাতে কোরআনই হলো সঠিক দিশা কোরআনকে বুঝতে কোরআনকে জানতে চলো শিখি আরবি ভাষা জীবনকে সাজাতে জীবনকে রাঙাতে কোরআনই হলো সঠিক দিশা এসো শিখি আরবি ভাষা সহজ সরল ছন্দ সুরে جيم حاء خاء دال زاء سين شين صاد ضاد طاء ألف باء ثاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال لام را زاء سين شين صاد ضاد طاء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال لام را زاء سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زاء سين شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء هذه حروف الهجاء